بي وباهلي قدامك يعني. اهينك. انا ما رديت عليه. لا هو اهينك. لا ورا الشاشة، انا ورا الشاشة ما يلزمني الكلام. ومو بس انت، اي واحد يجيب طاري ويجيب طاري واحد يمي اهينه واهين عشيرته. فهمت يا قنبر؟ اي عادي ورا ال text، عادي ورا الشاشة. وراح انزل انا، وراح انزل باعلي وبيتنا انا بالبصرة بالحيانيه، والعالم كلها تعرف، كلها تعرف وين علاء بالحيانيه بشارع السيد. اذا عندك شيء وانت طالع من صلب ابوك تعال. ما اذا ما ويا اطفال، انا الاطفال ما يهمني. كذاب، كلاب، شيء ساقط، منحرف، منجرف. من تصير على قدر مسؤولية وما تتجاوز وابن عشاير ارد عليك. ما ارد روح عدلتك فضيحتك ابو حسن. يلا اتحداك هاي امام الشيخ، اذا اي واحد فيكم يقدر يمسك علي مسكه واحدة اتحداك. اسمعني الامعه، موضوع الصفات كذابين ما عندكم شغل وعمل. تلعثمت، صرت مهزله وانهانيه. واذا فكيت يا عمي ما اعرف منو قال لك انا فاهم، انا انسان جاهل. من قال لك انا فاهم؟ واذا فكيت حلقك بعد وجبت اسمي ان على قطعه على راسك وانا نازل. واي واحد منو انت حتى تجيب اسمك؟ انت منحرف هيك يعني عادي. منحرف انا مو منحرف، انا ولا انا مو عبد ابو تراب اللي يمول للبنات، انا مو عبد ابو تراب. منو ابو تراب؟ منو عبد ابو تراب؟ هاي اسقاطاتك، هاي اسقاطاتك الذهنية ما تمشيها علي يا عمي. ابو تراب اللي طعن الشيخ احمد، انت عبد عنده ذليل وروقي عادي، ماكو مشكلة. انا والشيخ احمد نصافي اطلع منها. يلا بس هاي قدام العالم، اذا جيب الطاري يلا شجاع صار، ماكو مشكلة. ماكو داعي احد. يلا شجاع ماكو مشكلة. سكته، هو قاعد يجيب طاري بالبثوث، انا مو مسلسل واحد، انا مو مثل باقي. يلا خير ان شاء الله. لا والله افتح وافتح. يلا هسه يلا براغي عندك استدات. يلا براغي ابو النسوان قنبر، روح النور، روح النور، روح النور، روح البت الزهراء النايمين. يعني انا هسه يلا ان شاء الله خير ان شاء الله. تحلف بالقران انا عندي علاقة، تحلف بالقران، تحلف بالقران انا عندي علاقة ويا النساء بالتيك توك. تحلف شيخ احمد، انا راح انزل. رجال انت احلف، رجال احلف، اذا رجل احلف. اسمعني، بس انت عنوانك مبين رجل مجهول، ما عندك مصداقية، انت رجل مجهول. انا رجل مجهول. تحلف بالقران هسه تفتح كاميرا. اذا انت رجل، اذا انت رجل هاي قدام الشيخ، اذا انت رجل قدام الشيخ تفتح الكاميرا وتقول قنبر عنده علاقة بالتيك توك، تفتح الكاميرا اذا انت رجل. بس انت مو رجل، انت مجرد كذاب. شوف انت كذاب يا عاهر يا ابن دجال، وش تسوي؟ شكرا. يلا لمعة ابوك يا ابو عشرة، لمعة ابوك يا ابو عشرة. شوف كذاب، بينت كذبك. افتح الكاميرا واحلف بالقران، افتح الكاميرا واحلف بالقران، اتحداك. يا ابو اللفات، يلا يا ابو اللي يلفك بالبثوث، كان من كان انا على ابوك يا ابو طاهرك. يلا وراح انزل ويفك حلقة قطع النعال على راسه. يلا بابا روح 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 روح. لا ما يصح هذا. علاء لا شيخنا ما عنده، هاي حجته ضعيفة، يسب شيخنا حجته ضعيفة. لا مو ما يصح، لا شيخنا يصح، ويلقي تهم ويطلعني انا فاسد. خليني احلف بالقران، هاي قدام الشيخ. اذا حلفت بالقران ما طب التيك توك بعد، والله ما طب التيك توك. يلا احلف بالقران شيخنا قدامك، خليه يحلف بالقران. يلا اوقف شيخ احمد، كان اكلتك، كان اكلتك يا طفل. شيخ احمد شنو ما يصح؟ ما يصح شنو؟ ما يصح شنو؟ يتجاوز علي ما يصح؟ اكو اكثر. لا مو هيك يجاوز. اولا شنو هيك؟ اللي يريد ينصح انسان ينصحه مثل احنا طبيعتنا هذه. ما حكيت، ما وجهت لك كلام، ما وجهت لك كلام. ما اعرف هالحكي تبدا تحكي. اسمع، لا انت صار لك ساعة تحكي، انا ما حكيت اصلا، ما خليتني احكي. شيخ احمد، شيخ احمد انا راح انزل. شيخ احمد انا هسه راح انزل. الموضوع اللي يجيب طاري هو جبيلي، تمام؟ والف مرة شيخ احمد انا بك الناس منافقين ببثك وتصعدهم مشرفين دائما. يا عم راح اطلع من الاشراف، راح اطلع من الاشراف، هذا الحكم عقيم.